صباح الخير والعافية. اليوم أصبح عليكم من مطبخي الصغير المتواضع حتى نسوي ريوق سوا. اليوم روتيني بالريوق هو حابة أعوف شوية الدايت وأعوف الحمية الغذائية، وهاي لأن تعرفون شقد ملل من نسوي حمية غذائية. زين، فاليوم حبيت أكسرها شوية. راح أسوي مخالم أو مخلمة واحدة وياها أجبان وألبان وغيرها من الأمور. اي فيعني حتى نسوي شوية تغيير، لأن ملينا من البيض المسلوق وملينا من الأشياء اللي ما بيها دهن، وهذه هم تسبب لنا ملل. خليكم وياي حتى نبلش ريوق. وهاي مكونات المخلمة، هي كرفس وبوتيتا وبصل وطماطة وشوية لحم. أنا مشكلتي باللحم، أولادي مو هالقد يحبون اللحم، فأخلي شي قليل لأن أني أحبه صراحة. نقلل البوتيتا والبصل لحد ما يستوون. نحمس كمية اللحم ويا البوتيتا. وأكيد مخلمة الصباح ما تحلى إذا مو وياها بياض ويا المخلمة نخطه ننتظره لحد ما ينشف. وهذا ريوقنا العراقي البغدادي. شلالا والشاي العراقي اللي يخبل. علينا وعليكم وبألف عافية. يوم بس دن هذا النكافة. يوم قوم على محمد.